السلام عليكم مع فيديو جديد من فيديوهات سلسلة تعلم الأوتوكاد. الفيديو ده هنتكلم فيه على الواجهة الرئيسية للأوتوكاد اللي هي اليوزر انترفيس أو الورك سبيس. الحقيقة الشاشة دي أول ما هتقابلها حضرتك ما تتخضش منها لأن هي بسيطة قوي، وتعالى نتعرف عليها واحدة واحدة. هتلاقي فوق هنا كده اللي هو بنقول عليه الريبون، ده اسمه الريبون. الريبون ده موجود فيه سيكشنز. السكشن الاولاني دون في قائمه درو، يخص قائمه درو، يخص قائمه موديفاي. درو طبعا اللي هو ايه، كل ما يخص الرسم. ولو دوست على السهم الصغير ده كده هتلاقي ايه، في تفاصيل اكتر ل قائمه درو. وهنا في موديفاي. وطبعا موديفاي اللي هي ايه، التعديلات على الرسم بتاعي لو انا عايز اعمل اي تعديل على الرسم. وجنبيها في انوتيشن. الانوتيشن ان انا احط ابعاد، احط نص، حاجه نصيه، وهكذا احط جدول. وجنبيها في لايرز اللي هي الطبقات. وجنب الطبقات في البلوك، كل فيما يخص البلوكات. وفي بعديها البروبرتي، الخصائص بتاعتنا بتاعت العنصر، وكل ما فيما يخص الخصائص طبعا، وهكذا. والريبون اللي قدامي ده، الريبون ده فيه كل الأوامر اللي أنا بحتاجها. وكمان في فوق تابات تانية، يعني في هوم، اللي احنا قدامنا دي الهوم. بعد كده في انسرت وفي انوتيت، تفاصيل اكتر. وكل تابة بتدي تفاصيل اكتر للأوامر بتاعتي. فانا هرجع على المرجوع للهوم، ويبقى انا كده ايه، ده بالنسبة لي الريبون اللي فوق. بعد كده في منطقة الرسم. المنطقة اللي هي قدامي دي منطقة الرسم اللي قدامي. خلاص. المنطقة اللي قدامي دي اللي هي أنا برسم فيها. طبعا بصوا حدودها كبيرة إزاي، حدودها كبيرة. فأنا الحدود الرسم اللي قدامي دي كل أنا ما كبرتها كل ما كانت الأمور بالنسبة لي أفضل. خلاص. وممكن بعد كده إن شاء الله نعرف إزاي نكبر مساحة الرسم. والشاشه اللي انت تريحك اشتغل بيها. الشاشه اللي تريحك، يعني احنا هناخد بعد كده ازاي تكبر مساحه الرسم وتشتغل بيها. وانت بالنسبه لك المريح بالنسبه لك اشتغل بيه. في منطقه الرسم دي في فوق كده في دروينج، يعني انا هنا واقف على الدروينج واحد اللي هي اللي قدامي ده. لو دوست على ستارت هنا يبقى دي الشاشه الافتتاحيه بتاعتي اهي. لو دوست على دروينج رجعت للايه، للشاشه، شاشه الرسم الاولانيه اللي هو اول رسم انا فاتحه. لو عايز افتح رسم جديد بدوس على التابه دي نيو دروينج اهي. ندوس على الزائد، علامه الزائد دي، علامه الزائد، وندوس عليها نلاقي جالنا رسمه تانية. بقى في عندي دروينج واحد وعندي دروينج اتنين. اقدر اتنقل ما بينهم او اتنقل ما بين رسمه والتانيه. نرجع تاني اللي هو الدروينج الرئيسي بتاعي ده اللي هو دروينج واحد. فدي بالنسبه لي الشاشه الايه، الشاشه الرئيسيه، شاشه الرسم. وبالنسبه دي اللي هي الاحداثيات اللي قدامي دي الحقيقه بعرف منها طبعا اتجاه الاكس، وبعرف منها اتجاه الواي، والعمودي عليه بيبقى الزد. بما ان احنا دلوقتي بنتكلم على 2 دي، فالزد بالنسبه لنا ما هواش مشكله، احنا بنتكلم على اكس وواي فقط. الكوردينيت سيستم او الاحداثيات بتاعتي او نظام الاحداثيات ده طبعا بيبقى النقطه دي هي النقطه، واقف على النقطه صفر وصفر. النقطه اللي هنا دي كده صفر وصفر. هنعرف بعد كده ازاي ايه نتحكم في الاحداثيات بتاعتي دي، ننقلها، نغيرها، نثبتها، وهكذا. في المنطقه السفليه كده في منطقه كتابه الاوامر. ومنطقه كتابه الاوامر الحقيقه مهمه جدا جدا جدا. ليه؟ لان الاوتوكاد بيكلمني فيها وانا بكلمه. يعني انا لو انا عايز امر لاين هدي كليك جوه كده واكتب لاين انتر، بقى الامر لاين معايا. خلاص، يبقى انا كلمت الاوتوكاد وقلت له لو سمحت اديني الامر لاين، فاداني الامر لاين اهو، واستجاب وقال لي ايه، من فضلك حدد لي النقطه الاولى، سبيسيفاي فيرست بوينت، حدد لي اول نقطه. خلاص، يبقى انا كلمت الاوتوكاد وهو رد عليا. يبقى انا في المنطقه دي الحقيقه لازم ابقى عيني عليها كويس جدا ومركز عليها، لان ايه، دي الاسئله والاجوبه بيني وبين الاوتوكاد. خلاص. فهو دلوقتي الاوتوكاد عايز ايه، عايز تديله النقطه الاولانيه بتاعه الخط. خلاص.
اذا انت ما انتش عارف هو الاوتوكاد بيقول ايه وعايز مني ايه وطالب ايه، يبقى انا هبقى مش مسيطر على الاوتوكاد، وانا عايزك بقدر الامكان تسيطر على الاوتوكاد، على شاشته، على اوامره، على كل حاجه. فانا لما اكون كده ومانيش عارف هو الاوتوكاد طالب مني ايه وتايه انا منه شويه، ادوس ايه؟ اسكيب مره او مرتين. فاسكيب خرجني بره الامر، ورجع تاني الاوتوكاد منتظر مني امر، بيقول لي تايب كوماند، يعني هو دلوقتي مستني مني اكتب له امر. يبقى دي منطقه كتابه الاوامر، والمنطقه دي الحقيقه زي ما بقول لك عينك عليها كويس جدا جدا جدا. جنبيها في علامه كروس كده، ادي كروس دي يعني كلوز، لو انا كده دوست عليها هتتقفل، بيقول لي هتتقفل منك شاشه الكوماند، ولو انت عايز ترجعها تاني رجعها بايه؟ كنترول 9. ماشي. فهي اقول له اوكي، اتقفلت معايا. لو دوست كنترول 9 هنلاقيها رجعت تاني معانا الايه؟ منطقه الكوماند. خلاص. منطقه الكوماند دي الحقيقه في ناس بيحب ما يسيبوهاش مكانها كده، يحركها. ادوس على الشرطه الرئيسيه دي اهو، اتحركت بقت هنا. طبعا مش هسيبها هنا لان كده هتضايقني في الايه؟ في مكان شاشه الرسم، لكن انا هسحبها هنا كده وانزلها تحت اهو، لغايه ما تظهر معايا بالشكل ده كده. شايفين كده الكوماند لاين اهو. يبقى طيب كليك هنا، طيب الايه؟ اكتب الايه؟ الامر اللي انت عايزه. خلاص. ادوس اسكيب لو انا عندي مشكله. طبعا انا بفضل الحقيقه تخليها بالشكل ده كده. ليه؟ ولو انت عايز على الشكل القديم مفيش مشكله كمل، ولو انت اتعودت عليها الشكل القديم. لو انا عجباني كده لسبب، لان هي في الوضع ده كده انا شايف كويس الاوتوكاد بيتكلمني في ايه. دي منطقه الكوماند اريا. المنطقه اللي تحت دي اللي هي الموديل، ولي اوت 1 ولي اوت 2. ايه بقى معنى دي مع الكلام ده؟ موديل هي الشاشه السوداء اللي قدامك دي، الشاشه اللي ايه؟ اللي قدامك السوداء دي. فالموديل بالنسبه لي هو المساحه السوداء اللي انا بشتغل عليها، وبشتغل عليها كمان على فكره 3 دي، يعني دي الشاشه دي هو السبيس بتاعي او الفضاء الكامل اللي انا بشتغل فيه. دي شاشه الرسم بتاعتي، فده الموديل سبيس بتاعي، ده المساحه. لو انا دوست على لي اوت، الشاشه اللي قدامي دي ده رسم فقط 2 دي، رسم فقط 2 دي اللي قدامي ده، مش 3 دي. ان انا على فكره ممكن برضو ترسم فيه وما فيش مشكله خالص، وممكن اشوف منه، يعني اجيب اشوف جوه اللي اوت، اشوف السبيس او الموديل سبيس، اشوف منه حته. خلاص. ودي برضو هنعرفها بالتفصيل بعد كده. خلاص. ففي اكتر طبعا من لي اوت اهو. لو محتاج اكتر لي اوت تاني هتدوس على علامه الزائد دي. طبعا هرجع تاني للايه؟ للموديل. هنا على اليمين في ايقونات مهمه. الايقونات دي بنستعملها في ان انا بوصل للحاجه بسرعه. لو انا عايز تفاصيل ازود الايقونات دي، ادوس على الثلاث شرط دول. خلاص. ظهرت معايا الحاجات دي كلها. هنا الحاجات دي ده اظهر واختفي، يعني بمعنى ايه؟ خلينا نشوف مثلا، نشوف ايه؟ لاين ويت. لاين ويت اهي، ادي لاين ويت. لو دوست عليها اختفت الايقونه بتاع اللاين ويت. لو دوست عليها تاني تظهر الايقونه بتاعت اللاين ويت اهي، موجوده تحت عندي. فدي ايقونات سريعه، اوامر سريعه اقدر انا احضرها عندي في التول بار بتاعي واشتغل بيها بسرعه. خلاص. فدي برضو تقدر حضرتك تعمل لها كاستمايز حسب ما يناسبك انت. نيجي هنا المنطقه اللي فوق، في عندي هنا ايقونات برضو سريعه اللي هو الكويك، اوامر سريعه فوق اهي. زي عندي هنا نيو، اوبن، سيف از، وهكذا. وعندي كمان في هنا سهم صغير اهو، هتدوس عليه تقدر تزود كمان حاجات لو انت عايز. يعني ممكن احط كمان اللايرز فوق كمان. ادي ما جاتني اللايرز اهي. خلاص. ندوس عليها نحط اي حاجه تانية. فانت هنا برضو دي بعض الاوامر السريعه اللي تقدر تضيفها بحيث ان انت تقدر تستعملها بسرعه. ده طبعا من خلاف ان انت تقدر تجيبها من الريبون وغيره. ده بالنسبه لشريط الادوات اللي فوق ده السريع. جنبيه الايقونه بتاعه الاوتوكاد دي زي فايل كده، لو دوست عليها تلاقي الاوامر بتاعتي نيو واوبن وسيف وهكذا.
وفي كمان الايه الاوبشن، وهنا الاكزيت من الاوتوكاد. ندخل تاني هنا على دي ونلغي اللايرز عشان ما حدش يتلخبط من في حاجه مختلفه. ده كده عندي زي ما قلنا الريبون. ده الشريط بتاعي هنا اللي فوق. انا الحقيقه عايز اجهز الشاشه بتاعتي دي ونشتغل عليها مع بعض. بعد كده هنسيب الريبون زي ما هو تمام كده، وهنيجي والكوماند اللي تحت ده غيرناه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هندخل على السهم الصغير اللي فوق ده اهو، ونزود هنا عندي في بص هنا شو منيو بار اهو. يبقى ظهر لي حاجه اسمها المنيو بار اللي فوق ده، يبقى فايل ودايمنشن وهكذا. انا هسيب المنيو بار ده اهو، وهسيب الكوماند. ولو انا عايز اشيل الايه المنيو بار هدخل تاني هنا واعمل له ايه هايد زي ما انتم شايفين هنا كده تمام. يبقى الشاشه بتاعتي الريبون والمنيو بار والكوماند اللي تحت. ممكن اجيب هنا حاجه اسمها تول بار على الشمال، وتول بار على اليمين زي برضو ما انت عايز. لو انت دخلت جوه تولز تول بار اوتوكاد وعلى قائمه درو، يبقى في هنا عندي ايه درو اهي، دي قائمه درو اللي هي برضو هي دي. لو دوست تولز تول بار اوتوكاد نحط برضو موديفاي، ادي الموديفاي اهي. يبقى انا هنا حطيت شريط الادوات على اليسار اللي هو الدرو وكمان الموديفاي. يبقى انا هنا كده اقدر اتعامل مع الاوتوكاد بمنتهى السهوله. اجيب الامر بتاعي من هنا اكتبه تحت وهكذا. اجيبه من القائمه اللي فوق، ادي قائمه درو اهي، من وادي موديفاي. يبقى انا هنا الاوتوكاد كله قدامي، ما فيش مشكله ان انا اوصل لاي امر بسهوله جدا. الشاشه اللي قدامي دي عايز احفظها بحيث ان انا لما اقفل الاوتوكاد الاقيه وافتحه تاني يفتح على الشاشه دي. هندخل على تولز ورك سبيس اهي، وندوس على سيف كرنت از، ونسميها مثلا، لا نسميها واحد مثلا. يبقى الورك سبيس بتاعتي دي اللي انت شايفها دي، او الشاشه اللي انت شايفها دي اسمها واحد. نجيبها ازاي؟ عندك تولز ورك سبيس اهو، احنا عاملين حاجه اسمها كلاسيك وورك سبيس واحد، وفي واحد الواحد اللي احنا حطيناها دلوقتي حالا. خلاص. لو انت عايز ترجع للشاشه القديمه مفيش مشكله خالص، اللي هي شاشه الاوتوكاد الرئيسيه. دوس على درافتنج اند انوتيشنز، دوسنا عليها اهو، رجعت لنا الايه الشاشه زي ما كانت. ولو انا عايز دي الشاشه الرئيسيه مجرد ما تفتح الاوتوكاد. ولو انا عايز ارجع تاني للشاشه الكلاس اللي انا او الورك سبيس اللي انا عملته، تعالى ننزل كده على السهم اللي تحت ده اللي عندي الترس الجير، وتدوس عليه هتلاقي دي الورك سبيس. هتلاقي الايه ادي الورك سبيس بتاعتنا واحد اهي. لو انت دوست عليها هترجع لنا للورك سبيس بتاعتنا واحد. فخلينا نعمل مع بعض الورك سبيس دي وتبقى قدامنا ونشتغل عليها. طيب دلوقتي انت الشاشات اللي قدامك دي اللي هي الورك سبيس دي ممكن تشتغل على اي ورك سبيس انت عاملها، يعني سواء اللي احنا عاملينها دلوقتي واحد، او الشاشه الداخليه الاساسيه اللي بتدخل عليها، او حتى الشاشه الكلاسيك اللي احنا هنعرف نعملها بعد كده. خلاص. انت اشتغل على اي شاشه تعجبك، اللي ترتاح معاها اشتغل معاها. خلاص. ففي ممكن كمان على فكره لو انت بقى خلاص احترفت الاوتوكاد وبقيت كويس جدا في الاوتوكاد وتقدر تشتغل حتى من غير الاوامر دي، ممكن اشتغل ازاي؟ بص كده على الايقونه اللي تحت خالص اسمها كلين سكرين. ان انا لو دوست على الكلين سكرين اللي هو المستطيل اللي تحت ده اهو، دوسنا عليه، اللي حصل ايه بقى؟ كله اختفى. الريبون اختفى، التول بارز اللي على اليمين ولا اللي على الشمال واللي على اليمين اختفت، مش بقى غير الايه السطر ده. ولو انت مش عايزه كمان يختفي مفيش مشكله. فاقدر انا هنا اشتغل. تقدر تشتغل؟ تقدر تشتغل حتى لو الكوماند ده كمان مش موجود. ممكن نخفي كمان الكوماند اريا دي اهو، خفتها بقت حتى دي كلها مقفوله بالنسبه لي. خلاص. ممكن اشيل التول بار اللي فوق، ادي التول بار اهو، سوري المنيو بار. بقت الشاشه فاضيه خالص، ما فيهاش اي اوامر، ما فيهاش اي حاجه تساعدنا على الاوامر. لكن لازال الاوتوكاد يقدر يسمعك. لو انا دوست لاين انتر معايا الامر لاين اهو، بص. لو دوست سيركل سي انتر ادي معايا سيركل اهي. يبقى انا برضو ممكن ايه، ممكن افضي الشاشه بتاعتي كلها
من غير ما يكون فيها اي نوع من الاوامر، واقدر اشتغل بيها مفيش مشكله خالص. نرجع ازاي؟ هندوس كنترول زيرو. خلاص كنترول زيرو رجعت لي الشاشه تاني زي ما هي. كنترول زيرو تاني نرجع للشاشه الكبيره خالص بتاعتي. كنترول زيرو رجعت للشاشه بتاعتي اهي مفيش مشكله. يبقى احنا كده يا شباب عرفنا ازاي نشوف الشاشه بتاعت الاوتوكاد بتاعتنا ونتعامل معاها. وان شاء الله نشوفكم في فيديوهات قادمه باذن الله تعالى. السلام عليكم.